اشيل لك منه السم وهجيب لك دلوقتي حاجه حلوه. ترى هيجيب لك ايه بقى؟ خمسة وخميسة. يلا بقى شجعانين. بص جبت لك لبان ايه؟ انا اللي رسمه. ايه ده بجد؟ اه فنان يا. خلصوش. عم انا عايزة اكل. انا هجيب الواد التفل ده واحنا ما بناكلش. هاخد دي. يلا يا عم. يا حمداوي. يلا بقى اشوف في ايه. ايه ده؟ ايه ده؟ دي عاملة زي اللي في البحر ده. جامد قوي. ايه ده؟ اوبا. ايه ده؟ ده البان. دي بالبرتقال. ده طعمه جامد قوي. انت هتلاقي ممكن فيها- ناكلها ونعمل بقليله كبيره. هتلاقي فيها بذر من جوه. بقول لك ايه؟ ايه؟ تاخد انت مصاصه تدي اللبن؟ لا انت عايز تضحك عليا. ليه؟ بص انا اقول لك على حاجه. قول لي يا زميلي. احنا نبص احنا الاثنين فوق. تمام. ماشي؟ ونعمل ازاي؟